السلام عليكم. محاضرة الدكتورة ملاك الثانية التشريح. راح اشرحها همين سلايدات وعلى complete anatomy. اول سلايد اللي هو ال surface anatomy of pelvic girdle. هنا اول شي راح ناخذ الاماكن اللي نقدر نتحسسها بايدنا، يعني تكون هاي المناطق هاي تكون subcutaneous او superficial، فنقدر نتحسسها بسهولة. مثلا نقدر نستدل بها على اشياء تفيدنا، مثلا اوبرا او بدنا نسوي incision او هيك شي. اول شي الإلياك crest. The anterior third of the crest is easily palpated. الانتيريور ثيرد هو مو كله يعني، بس الانتيريور ثيرد يعني posterior مال الإلياك crest ما راح نكون نقدر نتحسسه. الانتيريور superior iliac spine easy to palpate by tracing the iliac crest anterior inferiorly. هنا يعني شلون؟ اول شي هذا هو شي يسمونه الإلياك كريست. هذا الون ثيرد تقريبا، هذا يعني هاي المنطقة هي حنقدر نتحسسها، ونقول نتبعه انتيرو انفيريورلي، يعني انتيريورلي من جهة الانتيريور، انفيريورلي جوا يعني هيجي. وهاي الانتيريور سوبيريور إلياك سباين. بس خلنا نمسح هاي. The anterior superior iliac spine is often visible in thin individuals، يعني تكون يعني visible أو يعني تبين بال thin individuals، يعني بالناس الضعاف يعني. The iliac tubercle marks the widest point of the iliac crest، يعني تمثل أعرض نقطة من الإلياك كريست، اللي هي تكون موجودة 5 إلى 6 سنتيمتر posterior to the anterior superior iliac spine. Lies at the level of the spinous process of the L5 vertebrae. الإلياك tubercle هي تقريبا هياتها هاي. تكون موجودة، خل أطلعها أول. هاي أوكي. هاي الإلياك tubercle تكون موجودة posteriorly، يعني هيجي posterior. هاي الانتيريور، وهنا راح نرجع هيك على البوستيريور، فتكون موجودة posteriorly 5 إلى 6 سنتيمتر. هاي تعتبر 5 إلى 6 سنتيمتر posteriorly من شو يسمونه الانتيريور superior iliac spine. It lies at the level of the spinous process of the L5 vertebrae. تكون ويا ال L5 vertebrae، يعني من ال spinous process. هنا هاي ال L4 vertebrae، بس كاتبين هم ويا ال L5، يعني المفروض ويا هاي هيجي ويا ال spinous process مال هاي. ف تقريبا يعني نقدر نقول يعني بيها مجال. السلايد اللي وراه the bodies and superior rami of the pubic bones may be palpated a hand's width inferior to the umbilicals. الامبليكالز umbilicus اللي هي الصرة، تكون جواها، إذا نزل جوا راح نوصل يعني إلى أن نقدر نحس عظام. هذين العظام هي الباديز والسوبيريور راماي اوف ذا pubic bones. نقدر نتحسسها بعرض ايد، يعني اعتقد المسافة بيناتهم قصد عرض ايد مثل ما موجود بهاي الصورة. المهم تكون موجودة بعرض ايد. The pubic tubercle اللي هسه طلع البيوبك بون والبيوبك anterior superior rami. superior rami هذا البادي مال بيوبك، وهذا السوبيريور راماي مال بيوبك. والبيوبك تيوبركل اللي هي هاي هم ممكن نتحسسها. هاي الأسماء تلقوها على اليسرى. يعني البيوبك tubercle can be palpated about 2 cm from the pubic symphysis at the anterior extremity of the pubic crest. يعني نقدر نتحسسها
about 2 centimeter from the pubic symphysis. البيوبيك symphysis اللي هو هاي المنطقة هاي مال اتصال البيوبيك بونز الاثنين يسموها البيوبيك symphysis. تقريبا نقدر نحددها انه هاي تقريبا هيك شي. ف2 سنتيمتر اللي هي هاي المسافة عنها. The iliac crest ends posteriorly at the sharp posterior superior iliac spine, which may be difficult to palpate. Its position is يعني تكون ينتهي الإلياك crest بالposterior superior iliac spine، وتكون صعب كلش إنه نتحسسها. ومالتها الموقع يكون easy to locate، سهل إنه نحدد مكانه لأن أكو dimples. هذا شلون صايرة جلد مسحوب لي جوا approximately 4 centimeter to the midline. يعني هاي هنا مثل ما موجود هنا هذني السكين ديمبلز يكون جواها موجود تقريبا جواها موجود البوستيريور سوبيريور إلياك سباين. هي تكون هيك نازلة لي جوا لأن إنه الفيشة والجلد يرتبط مرتبط بالبوستيريور سوبيريور إلياك سباين. هم كاتبين موقعها 4 سنتيمتر lateral to the midline. The skin dimples are useful landmarks when palpating the area of the sacroiliac joints. يعني نقدر المكان هذا مال skin dimples نقدر نتحسس بيه sacroiliac joints. In search of edema، الأديمة اللي هي مثلا كل accumulation of fluid materials، يعني تكون مثل تورم أو هيك شيء، يعني أكو تجمع مع السوائل. or local tenderness، يعني local محلي، يعني مكان معين مثلا هنا tenderness ألم، يعني مثلا إذا طخينا هاي المنطقة راح يصير أكو ألم. also indicate the termination of the iliac crest from which bone marrow and pieces of bone for grafts can be obtained. يعني شلون للبون مارو؟ البون مارو هسه مثلا هاي المنطقة عرفناها هنا، أو هي مو هنا هاي المنطقة بس هاي ماخذها من الانتيرير، إذا نريد ناخذها من البوستيرير او هيك ما متأكد. المهم هسه عرفنا مثلا هاي السكين ديمبل اللي هي هاي صايرة هنا. عرفنا انه مثلا هاي المنطقة راح نسوي بها انسيشن على مود نوصل للإلياك كريست. من الإلياك كريست ناخذ البون مارو مالته. هاي العملية إذا تريدون تشوفون الكالكينيوس بون اللي هو السبونجي بون اللي هو نفس الشيء موجود بيه البون مارو. وراح نحطه مثلا نزرعه بغير عظم. and pieces of bone for grafts can be obtained. مثلا أخذنا من الإلياك كريست أو أي منطقة لخة جزء من عظم، ونروح نرجعه أو نلزقه بعظم لاخ، يعني مثلا هذا العظم عندنا بيه fracture مثل تيبيا، repair a fractured tibia، فنجي نزرع العظم بيها، ناخذه مثلا من الإلياك كريست أو هيك شيء على مود نزرعه أو نرجع بيه التيبيا. The ischial tuberosity is easily palpated in the inferior part of the buttock when the thigh is flexed. ischial أو ischial نفس الشيء. ischial tuberosity هاي ischial tuberosity. شلون يعني flexed الثاي، يعني الثاي يكون flexed أو الهب يكون flexed نفس الشيء. هاي مثلا هاي الحركة يكون بها الثاي flexed أو الهب flexed نفس الشيء. hip flexion أو thigh flexion نفس الشيء. وهذا هو يكون هنا الإيشيال tuberosity. بهاي الطريقة راح نقدر نتحسس إنه حيكون تقريبا superficial. مثل ما موجود بهاي الصورة، هاي leg flexed والإيشيال tuberosity هاي هنا طاخة الدكتور. The gluteal fold coincides with the inferior border of the gluteus maximus and also indicate the separation of the buttock from the thigh. يعني تكون موازية للانفيرير بوردر مال جلوتياس ماكسيموس، والانديكيت يعني تشوفنا المكان اللي مو المكان وإنما يعني تفصل لنا عن البوتوك من الثاي، مثل ما هنا موجود هذا البوتوك وهذا الثاي جوا، فمفصول بالجلوتيال فولد.
the center of the femoral head اقدر امسحها. Center of the femoral head can be palpated deep to the point approximately a thumb's breadth inferior to the midpoint of the inguinal ligament. هذا شي يسمونه center of the femoral head. هاي inguinal ligament. هنا هاي المسافة بينهن هي thumb breadth اللي هي هنا كاتبين thumb breadth inferior to the midpoint of the inguinal ligament. فهاي المسافة تقريبا نقدر نقول سنتيم ونص او سنتيمين. راح نقدر نتحسس شي يسمونه السنتر اوف ذا femoral head بهاي المنطقة. يعني لما نضغط بهاي المنطقة راح نقدر نتحسس يعني مو كلش هو superficial. الجريتر تروكنتر اللي هي هاي واللسر تروكنتر. هاي جريتر تروكنتر ليش المهم هاي الجريتر تروكنتر. هاي الجريتر تروكنتر ووراها صايرة اللسر تروكنتر. المهم الجريتر تروكنتر can be palpated on the lateral side of the thigh. بالlateral side of the thigh يعني هذا lateral side of the thigh. هاي الإلياك كريست الجريتر تروكنتر تكون جواها بمسافة 10 سنتيمتر approximately 10 centimeter inferior to the iliac crest. The lesser trochanter is also احنا مو هيك نحسب 10 سنتيمتر او هاي مثلا احنا نتحسس مكان الإلياك كريست ونظل ننزل شوية شوية الى ان نقدر نطخ الجريتر تروكنتر تقريبا يعني نقدر نقدر مثلا المسافة او هيك شي للسهولة. The lesser trochanter is indistinctly palpable superior to the lateral end of the gluteal fold. يعني وين الجلوتيال فولد اللي هي هاي هنا مثلا هاي الجلوتيال فولد lateral side يعني هاي نهايتها superior شوية للجلوتيال فولد تقريبا مثلا هنا نقدر نتحسس lesser trochanter. وهسه طلعها complete anatomy. اول شي هذا الهيد مال الفيمر center of the head of the femur تقريبا هنا بهاي المنطقة تقريبا. وعندنا الجريتر تروكنتر طلعين مناطق هاي الجريتر تروكنتر وهاي الإلياك كريست يعني بين هاي وهاي تقريبا من هنا لهنا نقدر نقول 10 سنتيمتر. و خلينا نضيف الدوكيومنتري هاي الجلوتيال فولد اللاترال سايد من الجلوتيال فولد اللي هي هنا نقدر مثلا نسوي شوية superiorly تقريبا هنا مثلا اللسر تروكنتر هاي تغايات اللسر تروكنتر. والجريتر تروكنتر سهلة يعني ما يراد لها شي. واحنا من مو هيك احنا نظل نتحسس تقريبا نمشي ويا المسار ونظل نتحسس الى ان نوصل هاي المكان هاي بالعملي بس احنا ما عندنا هيك شي يعني بس مجرد يعني المعلومة. The femoral condyles are subcutaneous and easily palpated when the knee is flexed or extended. يعني subcutaneous منطقتها subcutaneous مثل هنا وكلش سهل انه نتحسسها لما لما الني is flexed or extended بالحالتين يعني نقدر نتحسسها. femoral condyles اللي هي ذني هاي lateral condyle والmedial condyle ذني الاثنين نقدر نتحسسهن بسهولة لما leg is flexed or extended ماكو فرق. The lateral and the medial margins of the patellar surface of the femur can be palpated when the leg is flexed. أول شي شنو هي الباتلر سيرفيس؟ الباتلر سيرفيس هي هاي خل ابحث عنها هي هاي أول شي هاي الباتلر سيرفيس هاي الميديال وهاي اللاترال مال باتلر سيرفيس بس ما ادري ليش هنا ما يطلعوها يمكن لا الا ابحث عنها يلا تطلع.
دقيقة على هياتها. اي articular surface باي هاي patellar surface of the femur، وهاي الميديال وهاي اللاترال. نقدر نتحسسها when the leg is flexed can be palpated. وعندي صورة همين هنا هياتها the patellar surface هياتها هنا. The tibial tuberosity is easily palpated approximately 5 cm distal to the apex of the patella. هاي اللي يسمونه دقيقة خلنا نمسحها. هاي الباتيلا، هاي الابكس مالتها وهاي البيس. خلنا اغير اللون. هاي البيس وهاي الابكس مالتها. هاي التيبيال تيوبروسيتي. هاي المنطقة اللي حنقدر نتحسسها من التيبيال تيوبروسيتي، هي تكون 5 سنتيمتر يسمونه dorsally distally from the apex of the patella اللي هي هياتها. اوكي شكل هياتها التيبيال تيوبروسيتي. نقدر تقريبا نتحسس المنطقة جوا او النص، هاي المنطقة الطالعة صايرة شوية مو كلها يعني، او يمكن نقدر كلها يعني، بس هو كاتبين 5 cm distally from the apex of the patella. The subcutaneous flat anterior medial surface of the tibia is also easy to palpate. Flat anterior medial surface of the tibia. anterior medial هاي مخطط هسه هاي بالاخضر. anterior medial surface of the tibia هم يعني يكون easy to palpate. it is also easy to palpate يعني شوية يكون واضح يعني، حتى إذا هسه لزمناها برجلنا كلش يعني مبينة يعني سلين هم كلش subcutaneous مثل ما قايلين. The tibial condyles can be palpated anteriorly at the sides of the patellar ligaments, especially when the knee is flexed. لما تكون الني is flexed راح نقدر نشوف هياتها، هاي lateral وهاي الميديال شو يسمونه، والباتلر ليجامنت اللي هو هذا الباتلر ليجامنت. خبلتني هاي. The tibial condyles، هسه التيبيال condyles يعني نقدر نتحسسها من الجهة الانتيرير، يعني من جهة الانتيرير مو من كلها مثلا، يعني هاي تقريبا منا نقدر نتحسسها. when the leg is flexed the head of the fibula is prominent because it's subcutaneous at the posterolateral aspect of the knee. يعني هسه الهيد of the fibula هم يعني يكون سهل كلش to palpate لأن هو يكون prominent يعني بارز وكلش subcutaneous من جهة posterolateral aspect of the knee اللي هو هذا حتى يعني مبين كلش. The medial malleolus is also subcutaneous and prominent. It lies approximately 1.25 centimeter proximal to the level of the tip of the lateral malleolus. هسه عندنا الماليولس tip of the lateral malleolus و medial malleolus. هسه lateral و medial malleolus. أول شي هاي medial malleolus وهنا lateral، هاي lateral malleolus، بس هنا ما موجودة لازم أغير السيرفس. هاي lateral malleolus. هنا شنو دا يقول التب مال الميديا اللاترال ماليولاس ديستال يعني او دقيقة شلون قايلها lies approximately 1.8 يعني يقول التب مال الميديال ماليولاس approximal يعني بمسافة 1.25 سنتيمتر 1.25 سنتيمتر proximal to the tip of the lateral malleolus. يعني الميديال ماليولاس كاتب هيجي. المهم يعني هاي الميديال ماليولس
proximal to the tip of the lateral malleolus اللي هي هاي مسافة 1.25 سنتيمتر. هاي lateral malleolus وهاي medial malleolus واثنينهن subcutaneous. Extends further distally and more posteriorly يعني distal يعني و posterior أكثر than does the tip of the medial malleolus. يعني هاي غلسوا على هاي الشخابيط. هاي الميديال ماليولس وهاي اللاترال ماليولس تكون more posteriorly مثل ما واضح more posteriorly و more distally من الميديال ماليولس. هاي الصورة بها مراجعة اللي عندنا الإلياك crest والanterior superior iliac spine greater trochanter center of the head of the femur الpubic symphysis والbody والsuperior rami والlesser trochanter والischial tuberosity والanterior لا قلنا الانتيرير والادنى هنا كان اكو من هاي الجهة تقريبا او يمكن من هاي الجهة لو من هاي الجهة كان الشي يسمونه الإلياك tubercle وعندنا الباتلا والميديال واللاترال كوندايلز مال الفيمر وعندنا الباتلر سيرفيس والهاي الانتيروميديال سيرفيس اوف ذا تيبيا والتيبيال tuberosity والهيد اوف ذا فيبيولا والهمين الكوندايلز مال الفيبيولا مال قصدي تيبيا وعندنا الميديال ماليولس واللاترال ماليولس. هذني بقى الكالكينيوس الهاي همين بس ما ذكرتها بالمحاضرة. Great saphenous vein يتكون بالميديال aspect of the dorsal venous arch of the foot passes in the هو اجي عليها هاي الارش مال فوت. خل اغير اللون. هاي الارش مال فوت راح يتكون عندنا great saphenous vein اللي هو هذا يمشي بالجهة الميديال. هاي منا أول شي عندنا بالميديال يمشي. passes in the superficial fascia anterior to the medial malleolus. الميديال anterior to the medial malleolus يعني وين؟ هاي الميديال malleolus وهاي جهة الانتيرير يعني يمشي anterior to the medial malleolus. lies on the medial side of the leg اللي هي هاي الميديال side of the leg. passes posterior to the medial condyle of the femur. خلينا نقول انه هنا صاير الميديال condyle of the femur هو راح يطب من ورا وراح يرجع هيك يطب من ورا الميديال condyle of the femur about a hand breadth posterior to the medial border of the patella knee and thigh. يعني هسه الزبدة انه يمر posterior to the medial condyle of the femur اللي هي هاي هنا medial condyle posterior about a hand breadth عرض تقريبا ايد posterior to the medial border of the patella knee. الميديال border يمكن هو همين هنا مال patella and thigh يعني همين تقريبا عرض ايد هاي المسافة اللي حتكون هنا دقيقة يقول انه هاي المسافة من هنا ونفتار لورا حتكون مسافة عرض ايد تقريبا. enter through the saphenous opening to join with the femoral vein below the inguinal ligament. يعني يصب بالفيمورال vein اللي هو هذا common femoral vein هذا الكبير. يدخل همين عن طريق فتحة السافينس opening اللي هي هنا below the inguinal ligament. In part of its course is accompanied by the saphenous nerve. هسه حنجي هنا بالcomplete anatomy. اول شي عندنا هاي الارش الموجودة بالفوت شوفوا dorsal venous arch of the foot هاي يعني كتكملة dorsal digital هاي التكملة مال arch. هسه يجي عندنا يدخل المفروض anteriorly to the اوكي يعني وين رايح حياته هذا الجريت saphenous. اول شي هو الميديال marginal vein يكون كهيجي وراح يصير الجريت saphenous vein بس بالمحاضرة ما كاتبين على هذا الفين فنمشي منها. great saphenous vein يطب anteriorly to the medial to the medial لانيول ايش اسمها malleolus
اللي هي هاي الميديال ماليولس، وهذا الفين يدخل انتيرير إلها. المهم نكمل. استغفر الله. اوكي. يكمل ميديالي ويا الليج او التيبيا. هاي كمل ميديالي، لما يوصل للني راح يرجع posterior to the medial condyle of the femur. هاي الميديال condyle of the femur هنا صايرة. خل اطلعها. هاي الميديال condyle of the femur راح يكون posterior إلها ويكمل فوق. بس هنا لما يكون posterior للميديال يقول المسافة بين الباتيلر سيرفيس اللي هي هاي اعتقد قصده هنا، وهاي منا يعني من هنا الى ان يوصل للفين اهاند، يعني عرض ايد، مسافتها تكون عرض ايد. خلي اشيل هاي الشخابيط. المهم نكمل لي فوق، يكمل لي فوق الى ان يوصل للشي يسمونه للنهاية، ويصب بالفيمورال فين اللي هو هذا الفيمورال فين، الفين الرئيسي. وهنا يدخل عن طريق اكو شي يسمونه saphenous opening اللي هي هاي. يمكن تطلع هنا ويمكن لا، ما متأكد. هاي saphenous opening اعتقد هي هاي، بس ما اتوقع اقدر اطلعها. اقدر اكتبها بالبحث. opening. ماكو saphenous opening، بس يعني هي هاي اعتقد، هاي قصدها هاي الفتحة بالفاشيا الصايرة. هذا الجريت saphenous vein. هسه نروح على الفين الوراء اللي هو small. هسه لا، saphenous cut down. هاي الكات داون عندنا احنا بالهاند او بالفور ارم، عندنا شو يسمونه واحد من الفينز اعتقد الاولنر والميديا الراديال نيرف، قصدي فين يخلون بيه كانوله. اذا ما صار راح يصعدون لي فوق، يروحون للبريكيال فين. والله الصراحه ما متاكد من الاسماء. هو هذا الفين بيسالك، لا مو البيسالك. والله المهم واحد من الفينات ما متأكد يا هو. يخلون بالكانيولا، بس إذا ذني الاثنين ما طلعن وما قدرنا نشوفهن راح يروحون للليج على السافينوس فين. It's used to insert a cannula for prolonged administration of blood, plasma, expanders, electrolytes or drugs. يعني لا يريدون يخلون مغذي وذني الأشياء. The great saphenous vein can always be located by making a skin incision anterior to the medial malleolus. الميديال ماليولس انتيرير إلها راح يبين، هو يعني مثل ما قلنا على مالت المسار هناك موجود. بس ما ادري انه وقتها همين سمعت انه اذا ما طلع السافينوس فين هنا قايل can always be located by making a skin incision. بس يعني اذا عرفوا مرات عادي ما يبين، فيروحون على الجاجولار فين اللي صاير بالركبة. المهم كمل. هاي عادة انه ناخذه السافينوس فين او نستخدم السافينوس فين بالانفانس بالرضع والاوبيس بيبل، الناس اللي عندهم سمنة مفرطة، والبيشنت ان شوك whose veins are collapsed. هنا يعني شنو قصدهم الفينز ار كولابس؟ لما البيشنت يدخل بشوك راح ينزل مالت البلد بريشر كلش، يعني بحيث الفينز ما راح نقدر نشوفها تقريبا، حيختفن. يعني هنا موجودات بس يعني ما نقدر نشوفهن، يعني فما راح نقدر نخلي الأوبرا واحنا ما نشوف الفين. فبالعادة حيروحون للسافينوس فين لان هم يقدرون يسووا له كات داون، مثل ما موجود بهاي الصورة استخدموا مشرط طلعوه. The small saphenous vein formed at the lateral aspect of the dorsal venous arch of the foot. ذاك الجريت saphenous يتكون بالميديال شو يسمونه بالميديال side، هنا بالlateral side. Passes in the superficial fascia behind the lateral malleolus.
هنا يدخل behind the lateral malleolus. هناك كان يدخل anterior to the medial malleolus. lies on the back of the calf. الباك of the calf اللي هي هاي الكالف اعتقد كلها تعتبر كالف. و pierces the roof of the popliteal fossa. popliteal fossa يمكن ناخذها بالمحاضرة السادسة او هيك شيء، ما متأكد. همين بها روف وبها بيس وبها ابيكس وما اعرف شنو، يعني مثل باقي ال anatomical areas. and empties يعني والصب بالpopliteal vein. in part of its course it is accompanied by the sural nerve. هسه اللاترال قصدي السمول saphenous vein يكون باللاترال سايد اللي هو هذا small saphenous vein. همين قلنا يدخل behind the شي يسمونه lateral malleolus ويكمل فوق إلى أن يوصل للpopliteal fossa. popliteal fossa اللي هي هاي popliteal fossa، هاي هنا صايرة. يدخل بيها وحيصب بالpopliteal vein اللي هو هذا popliteal vein، سموه popliteal vein بالنسبة إلى الpopliteal fossa. ويقول it's accompanied by the sural nerve. sural nerve اللي هو هياته دقيقة. اوكي يعني وين رحت؟ اعتقد اللي هو هذا بس مو متأكد. هذا السورال نيرف اللي هو، وهذا السافينوس فين تقريبا صاير يعني اي هياته متقاربين صحيح. هاي السمول سافينوس فين وهذا السورال نيرف يكونون يعني واحد مرافق للاخ بالمكان اللي يكون يعني تقريبا بالليج يعني هنا بهاي المنطقة. ونكمل. The great saphenous vein has 10 to 12 valves. الجريت saphenous vein بي 10 إلى 12 صمام اللي هو يمنع الدم من الرجوع، يعني يمنع الدم من الرجوع بس يخليه يكمل لي فوق بسبب الجاذبية يعني ينزل الدم. which are more numerous in the leg than in the thigh. These valves يعني يكون موجود بالleg أكثر من الثاي الفخذ. These valves are usually located just inferior to the perforating veins. The perforating veins also have valves. perforating veins هي أي vein، مثلا تشوفون هذا الفين هنا ما راح يبين، هذا الفين مثلا، هذا الفين، هذا الفين، دن يسمون perforating veins، يعني ينقل من هذا يعني يجي مثل صاير مربوط رابط فينات اثنين. هذا همين اسمه perforating vein. يعني هذا مثلا على همين مثلا على سبيل المثال اللي هو هذا paratibial perforating vein، هنا تكون قريبة من عنده هنا اكو صمامات، والperforating vein يقول هم بيها صمامات. الدوالي هو مرض او disorder نفس الشيء، عادة يكون بالposterior medial parts of the lower limb، من جهة البوستيريو medial part of the lower limb مثل ما موجود بالصورة. هنا الشيء يكون اكو خلل بالفالفز، بحيث الدم من يصعد وتنسد الفالفز ما راح يعني تحافظ على هاي الانسداد، راح ترجع تنفتح والدم يرجع ينزل مثل ما موجود بالصور هاي B و C و D. الفاشيا لاتا. The deep fascia of the thigh is a strong membrane that encircles the soft tissue of the thigh like a stocking. هي عبارة هم عن نسيج أو هيشي قوي وشوية رقيق، ويغلف الثاي المكونات الموجودة داخل الثاي اللي هو هذا كله اللي هو الفاشيا لاتا. وجوه اكو شي يسمونه الكرورال فاشيا اللي هي مال ليج، وهاي مال الثاي الفاشيا لاتا. ترتبط بعدة اماكن، يعني مثلا من فوق عندنا pubic symphysis و pubic crest، pubic ramus، ischial tuberosity، sacro tuberous ligament،
posterior superior iliac spine, iliac crest, anterior superior iliac spine, inguinal ligament, pubic tubercle و pubic crest هاي يعني شلون مثل الدائرة صايرة، فيرجع على البيوبيك كريست وعلى البيوبيك تيوبركل وإيليو بيكتينيال لاين. هسه الأشياء يعني مبينة هنا مثلا نقدر نقول بيها مجال على البيوبيك سينفيسيس ولو هي مو كلش مبينة هنا، و هي هنا أصلا ما مربوطة بالبيوبيك سينفيسيس، بس يعني من حسب ما مكتوب بالمحاضرة مربوطة. بيوبيك تيوبركل اللي هو تقريبا جوا هذا الانجوينال ليجامنت، شي يسمونه الإلياك كريست بينه هاي كلش على الإلياك كريست، وانتيرير سوبيرير إلياك سباين، و بعد اللي مبين هنا خلينا نشوف إيشيال تيوبروسيتي أي همين تقريبا أي مربوطة تقريبا بالإيشيال تيوبروسيتي، و الإيشيال تيوبروسيتي هي هنا، هاي هنا، يعني تقريبا هي نقدر نقول يعني السالفة تتقدر مثلا إذا نجي من البيوبك ونصعد هيجي وهيجي وراها نرجع على البيوبك، هاي تقريبا هيجي الرسم، هيجي تقدرون تقولون شخابيط، بس هو تقدر تقولون هيجي يعني. ممكن نمشي الأشياء بالسرعة وعلى مود يسهل الحفظ مالتها. بيوبك سينفيسيس، بيوبك كريست، ايشيال بيوبك رايموس وايشيال تيوبروسيتي، ونكمل. lower attachment الباتيلا والtibial condyles, tibial tuberosity, fibular head, the deep fascia of the leg inferior to the knee. أول شي عندنا اللي tibial tuberosity والcondyles مال tibia والhead of the fibula. دقيقة أي تقريبا بيها مجال head of the fibula، وتهمة الربط بالفاشيا مال leg. خلنا نمسح ذني. هاي الفاشيا وهاي الفاشيا مال leg، فانت نربط بيها يعني. وها هي يمكن اي tibial condyles وباتيلا، الباتيلا همين هاي هنا مربوطة بيها هنا. هي مو كلش تبين لي شفافة، ف يعني بيها مجال. وعندنا بعد structures enclosed by the facial gluteus maximus والtensor fascia lata. gluteus maximus اللي هي هاي شو هاي gluteal fascia. tensor fascia lata اللي هي هاي التنزر فاشيا لاتا، وهاي الجلوتس ماكسيموس. هاي يعني ممكن تكون enclosed بس شلون بالضبط ما ادري يعني. المهم نكمل الديريفيتيفز مالتها، الاشياء اللي تنشق منها يعني. الفاشيا لاتا حتكون لنا عدة اشياء، اللي هي اول شيء الانترماسكولار سبتا project from the fascia lata to lineal spara. Divide the thigh into 3 compartments anterior, posterior and medial. هنا مثل ما موجود بهاي الصورة، هاي يعني اعتقد شوية صعبة انه تبين بال مال complete anatomy. فهاي مثلا هاي اول شي، وهاي، وبعد نقدر نقول يمكن هاي، ما متأكد. المهم تسوي لنا 3 compartments، اللي هو anterior و posterior و medial. والإيليو لا خلينا نشوف إذا نقدر نلقاها complete. هاي الميديال femoral intermuscular septum، ايه هياتها هاي اللينيا مربوطة باللينيا اسبيريا، وهنا نقدر نقول تقريبا مقسمة لنا اياها الكومبارتمنتس. lateral femoral intermuscular septa و posterior femoral intermuscular septa. هاي مثل صايرة مثلثة وهيجي تقدرون تقولون هاي وهاي والفاشيالات مغطيتهن.
هسه الإليوتيبيال تراكت عبارة هاي شنو؟ يعني همين فاشيا بس تكون كلش ثقيلة in the lateral part of the fascia، يعني تكون موجودة باللاترال بارت مال الفاشيا لاتا كلها below the tensor muscle extends fascia tensor fascia tensor latus يمكن هيك اسمها العضلة extend down the lateral tibial condyles اللي هي هسه تنضاف فيها المسلز. شيل هاي تنزر فاشيالاتا اسم العضلة اي، هاي تنزر فاشيالاتا تبدي من عندها، وهاي اللي هي الإليوتيبيال تراكت يقول تنزل لي جوا للتيبيال كوندايل، الكوندايل مال تيبيا ترتبط بيها extends down to the lateral tibial condyle وتتكون below the tensor muscle tensor fasciolata. The function of iliotibial tract أول شي maintain the extended knee in position، يعني تخلي شي يسمونه الني بحالتها الاكستندد مثل ما موجود بالصورة هاي الني extended، وهاي تساعدها انه تبقى بحالة الاكستندد. It's mainly in action when the slightly flexed knee is carrying the body weight. So it's important in walking, running, standing from sitting position. يعني شلون؟ يعني لما الني تكون فليكست راحت هاي الايوتيبيال تراكت راح تساعد انه شي يسمونه تساعد تحافظ على وزن الجسم، قصدي تحافظ على تحمل انه وزن الجسم ولما تكون الني is flexed. Saphenous opening is a gap in the fascia lata inferior to the medial part of the inguinal ligament. عبارة عن فتحة بالفاشيا لاتا موجودة inferior جوا الميديال part of inguinal ligament. هذا هو الانguinal ligament medial inferior to the medial part of the هاي inferior الميديال part مال inguinal ligament اللي هي هاي saphenous opening. its medial margin is smooth، هاي يعني هذا الميديال margin يكون smooth but superior واللاترال والانفيرير مارجنز تكون حادة وتسوي لنا مثل الشكل الهلالي الفالسيفورم مارجن، يعني شكل هلالي. The saphenous opening is closed by the cerebriform fascia، يعني هم تكون هاي saphenous opening مسدودة بالcerebriform fascia which is pierced by numerous opening for، يعني بيها همين فتحات على مود يمر ال passage of efferent lymphatic vessels. ال efferent يعني اعتقد الجاي، اي يمكن الجاي والرايح ما متأكد، المهم ال efferent lymphatic vessels from the superficial inguinal lymph nodes and by the يمكن المهم from the superficial inguinal lymph nodes and by the great saphenous vein and its tributaries. هسه هياتها اول شي هذا هو الانguinal ligament، فمثلا اذا اريد القاها اعتقد هي هاي مو كلش مبينة، هي هاي واحدة من ذني الفتحات medial femoral septum اذا سويت لها هايد. المهم اللي هي هاي اللي يمر منها ال saphenous vein great saphenous vein والليمف نودز الجاية من الانguinal ligament الجاية من يعني الانguinal lymph nodes superficial inguinal lymph nodes همين مرة منا. حلو اوكي. The femoral triangle, a triangle gutter-like muscular depression whose base is formed by the inguinal ligament. مالتها البيس صاير بالinguinal ligament. apex downwards roofed الروف همين مالتها بالفاشيالاتا. الابيكس البيس مالتها inguinal ligament. الابيكس downwards شنو قصد apex downwards ما متأكد. الباوندريز مالتها الميديالي هنا أنا عندي صورة الباوندريز مالتها أول شي من فوق superior inguinal ligament
medially المفروض تكون انه lateral border of the adductor longus، بس هنا مو هو الدقيقة. خل اطلع القلم. لو هذا المثلث هذا الفيمورال تراينجل كان صارت اللاترال مارجن of the adductor longus، بس هو هذا المثلث منه هيجي صاير، فصايرة شو يسمونه الميديال مارجن of the adductor longus، والميديال مارجن هم مال سارتوريوس. لو كان منه كان صارت lateral مارجن مال سارتوريوس، بس هي مو منه. الفلور مالتها الادكتر لونجس بيكتينيوس والسوس والإلياكس، والcontents femoral sheath and its contents femoral nerve. الدقيقة هو يطلع لنا هنا triangle، حرامات ما يطلع. المهم الفيمورال تراينجل راح يكون مالته المسلز، الفلور مالته المسلز اللي هي ذني. دقائق شيلها. اول وحدة الادكتر لونجس، هاي الادكتر لونجس مسل الفلور الاول، وهمين تعتبر همين وحدة من المارجنز اللي هي شي يسمونه الميديال بوردر. اي بيكتينيوس مسل، البيكتينيوس والسوس والإلياكس. هاي الأخيرة ما متأكد من لفظها. لا ما علينا بهاي البيكتينيوس مسل، جواها الادكتر بريفس. اوكي اي هاي هياته صحيح غلطت. هي الادكتر شي يسمونه اول شي تبدي منه الادكتر لونجس، هاي جواها ما علينا بيها، عبالي محسوبة وياها، بس يعني عبالي وحدة من ذني الأربعة، بس غلطت. الادكتر لونجس واليمها البكتينيوس مصل، واليمها السوس ميجر، واليمها الإلياكس. دقيقة اي إلياكس. والكونتنتس مالتها اللي هو الفيمورال الاشياء، الفيمورال ارتري اعتقد، والفيمورال نيرف، والفيمورال فين همين، يعني كل الفيمورال والفيمورال شيث همين. الفيمورال شيث هسه حناخذها، femoral nerve و femoral sheath and its contents. الكونتنت مال femoral sheath يعني احتمال مو بس الفيمورال نيرف والفيمورال وما اعرف شنو الفيمورات الاخرى. هسه المسلز 4 مسلز السارتوريوس اللي هي اللي كانت الفلور ما عدا السارتوريوس، وهنا أنا محاط يا هاي المحاطة الادكتر لونجس محاطة هنا. المهم أول وحدة السارتوريوس، وهي أطول عضلة بالجسم اللي هي السارتوريوس ماسل هياتها مالتها. دقيقة خل أشيلهن كلهن وراها أطلعها وحدها. سارتوريوس اللي هي همين أطول مصل بالجسم، يعني معروفة وأنا متبين عن الباقيات. المهم مالتها الأوريجين والإنسيرشن. الأوريجين مالتها حيكون anterior superior iliac spine. ممكن هاي اللي هنا الأوريجين والهاي الأوريجين والإنسيرشن يختلف عن المحاضرة، لأن هو مثلا complete anatomy يستخدم غير مصدر، أو حتى لو essential anatomy يكون يستخدم غير مصدر، فاحتمال يختلف. بس أعتقد اثنين إذا تكتبهن مثلا بالامتحان صحيح. الانسيرشن الانفيرو medial to tibial tuberosity. الانسيرشن medial aspect of proximal end of the tibia. هو هيك قال هنا proximal end of the tibia، اللي هو تقريبا نقدر نقول نفس شو يسمونه tibial tuberosity، لأن tibial tuberosity موجودة بالproximal end of the tibia. فهنا كاتب medial aspect of proximal end of the tibia، هناك كاتب inferior medially to the tibial tuberosity. مو هواي اختلاف يعني. الفيمورال نيرف يغذيها ومالتها الهيب اند ني فلكسر. الهيب فلكسر والني فلكسر هياتن. اوكي هيات الموشن هيب فلكشن، هاي اول حركة. واللخة اوكي ما موجودة هنا.
اللي هي الني فلكشن اللي هي واضحة الحركة، يعني ما بيها شيء. العضلة الثانية البيكتينيوس. بيك اوكي تين اوكي اي شو ماكو هياتها بيكتينيوس مصل. مالتها الاوريجين ومالتها الانسيرشن. الانسيرشن بيكتينيال لاين اوف ذا فيمر. هنا كاتب بيكتينيال لاين. هنا همين دقيقة انا ليش رحت على الانسيرشن اول. الاوريجين مالتها superior pubic ramus، وهنا همين superior ramus of pubis. والانسيرشن البيكتينيال لاين اوف ذا فيمر. ببساطة هنا مطين اكثر تفاصيل inferior to the lesser trochanter. اعتقد عادي اذا حتى لو بس تحفظ البيكتينيال لاين اوف فيمر يعني صحيح ما بيها شيء. الفيمورال نيرف اللي هي L3 أو L2 L3 همين نفس نيرف سبلاي مع سارتوريوس. adducts and flexes thigh. adduct الادكشن مال الثاي اللي هو نفس الهب هيك الصاع، هاي ما بيها شي. والفلكشن همين اللي طلعناها قبل شوية. السوس ميجر اللي مالتها اللي يسمونه الاوريجين جاي من الترانك، والانسيرشن بس باللسر تروكنتر او فيمر. سوس ميجر هاي مالتها الاوريجين جاي من الترانك. عبارة عن أكثر من vertebrae من تي 12 لل L5 6 disc between them and discs يعني جاية من السايد of vertebrae and discs between them. transverse process of all lumbar vertebrae. transverse process اللي هي هاي البروسيس طالعة على اليسرى اللي هي هاي وهمين من الديسكس. هنا أعتقد قصده بالديسكس اي هنا هاي الديسكس والفرتبراي همين بشكل عام. ورايحة للشي يسمونه لسر تروكنتر مال فيمر، يعني الانسيرشن مالتها لسر تروكنتر مال فيمر. لسر تروكنتر او فيمر and body inferior to it. المهم يعني لسر تروكنتر مال فيمر. الموشن مالتها هنا مش كاتبين بالله، جايبين بس على اللور ما رايحين على الترانك لان هي لها اهم فانكشن بالترانك. flexor of the thigh نفس هاي فوق اخذنا الهيب نفس الثاي اعتقد قصدهم لما نقول هيب فلكسر او ثاي فلكسر اعتقد نفس الشيء. يعني هنا بهذا التطبيق الكومبليت اناتومي ماكو شيء اسمه ثاي فلكشن بس الهيب فلكشن. هنا طاير حرف يمكن. الإلياك كريست، إلياك فوسا، وآلا اوف ساكرام مالتها الاوريجين. وياك اسمه صار هاي مالتها الاوريجين هو الإلياك كريست and superior 2/3 of إلياك فوسا. يعني الإلياك كريست والسوبيريور 2/3 of إلياك فوسا. هنا كاتبين محددين ايش قد من الفوسا. هنا يمكن بس كاتبه الفوسا إلياك فوسا. آلا اوف ساكرام هناك ما كاتبيها. الانسرشن اللي هو اللسر تروكنتر بس ما ادري ليش همين هنا ما حاطين الانسرشن بس لا مو هنا بس الاوريجن حاطين ما ادري ليش ما حاطين الانسرشن. المهم اللسر تروكنتر ما بيها شي. والفيمورال نيرف هنا ما قلت النيرف سبلاي مالتها الانتيريور راماي اوف لمبر نيرفز L1 و L2 و L3. هنا الفيمورال نيرف همين مالتها الفانكشن فلكسر اوف ذا ثاي. اكو شي هنا صور للعضلات وهاي. الفيمورال شيث اللي هي موجودة ضمن الفيمورال تراينجل. الكونتنت مال الفيمورال تراينجل واحدة من الكونتنتس مالتها. funnel shaped extension of abdominal fascia which descends 3 to 4 cm beyond the inguinal ligament. يكون مالتها شكل قمعي
اعتقد هنا جاية من الابدومينال فاشيا، يعني هاي الشي يسمونه الفيمورال شيث. وديسنس 3 إلى 4 سنتيمتر، تنزل 3 إلى 4 سنتيمتر بيوند جوب الانجوينال ليجمنت. تنتهي inferiorly by blending with the adventitia of the femoral vessels، يعني راح تنمزج او تنتهي ويا شو يسمونه الفيمورال فيزلز. يعني شلون هنا أنا اعتقد قصده هيج. هسه مثلا هذا فيزل وهنا كانت موجودة الفاشية، تبدي شوية شوية وهيك تصير هيك تصير هيك تصير اعتقد قصد، وبعدين تصير ويا الفين، يعني مثلا ويا هذا الفيزل، يعني بموازاته او هيك. هاي ما متأكد منها بس اعتقد هيك حسب ما فهمت. The cylinder is divided into three compartments. The lateral is for the femoral artery. هنا أعتقد هاي مثلا، هاي أعتقد هو نفسه هذا هنا الفيمورال artery، هنا الفيمورال vein، وهنا الليمفاتيك. lateral for the femoral artery، شو يسمونه الميدل for the femoral vein. The medial is the femoral canal. A dead space contains loose connective tissue, fat, a few lymphatic، يعني تحتوي على connective tissue وفات وفيو lymphatic vessels and deep inguinal lymph node lacunar node. والfemoral nerve يكون outside the sheath اللي هو هذا هنا، يكون outside the sheath اللي هي هاي، فانتبهوا على هاي. وعندنا femoral ring is the pelvic mouth of the femoral canal. It is closed by the fascial condensation. يعني femoral canal مالتها الفتحة هي femoral ring. It is closed by the fascial condensation، مسدودة بالfacial condensation. مالتها boundaries of the femoral ring laterally the vertical septum between the femoral canal and the femoral vein. يعني اكو septum يعني بين femoral canal والfemoral vein. والfemoral vein. Posteriorly the superior ramus of the pubis، يعني من posterior superior ramus of the pubis covered by the pectaneous muscle of its fascia. يعني هاي الباوندريز حفظ، يعني حتى دائما تجي بالام سي كيوات وجتي بالميد مال التشريح هواي، يعني على تقريبا ما ادري كم ام سي كيو بس اتذكر يعني فد 3 هيك شي جاية على الباوندريز مال anatomical areas. الاناتوميكال areas تكون كلش مهمة يعني فدير بالكم عليها. medially the lacunar ligament و anteriorly is the medial part of the inguinal ligament. هنا complete anatomy ما يبين هيك، ما ادري ليش يعني ما حاطين ذني anatomical areas. موجودة والله هنا. حتى يعني ما حاطين لها contents او شي. الفيمورال تراينجل بيها اختصار، هي الكونتنتس مالتها اللي هي الفيمورال نيرف والفيمورال ارتري فيمورال فين والفيمورال كانال، اللي هي عبارة عن الفيمورال شيث كونتنتس زائد الفيمورال نيرف زائد شغلة اللي هي نسيت شنو هي دقيقة عند اي لا ماكو شي بعد، اللي هي وهذني يعني الأربعة، وإضافة إلى الفيمورال كانال اللي هي بيها الليمف نودز اند فيزلز. هذا الاختصار. النيفل هي رواية نيفل، هذا الاختصار مالته. ان اللي هو نيرف فيمورال نيرف، اي فيمورال ارتري، في فيمورال فين، اي امتي سبيس اكو همين فراغ. تقول اتس امبورتنت تكون مهمة لان على مود شو يسمونه الفينز والفيزلز يعني يتوسعن او هيك براحتهن. والليمف كانال وهمين الليمف كانال على مود يدخل بيها الليمف. الكلينيكال يقول نقدر نتحسس من هاي المنطقة الفيمورال بولس، يعني الفيمورال بولس والاكسس تو ذا فيمورال ارتري. هنا يعني شلون اكسس تو ذا فيمورال ارتري؟ هنا الفيمورال ارتري يكون تقريبا سوبرفيشال شوي، فمثلا اذا ردنا نسوي شيء او اكو هاي مال قسطرة لما يدخلون مثل تيوب ويودوه للقلب يدخلوه من الفيمورال ارتري، لان هو اعتقد يكون سوبرفيشال يعني اسهل شيء. الفيمورال كانال
الدكتور كانال اعتقد الفيمورال كانال نفسها الفيمورال رينج. يعني ما كاتبين هنا الفيمورال رينج. المهم همين اكو بيها الفيمورال هيرنيا. المهم اذا قلنا انه مثلا الفيمورال كانال اللي هي نفس الفيمورال شي يسمونها رينج، فهاي تكون هياتها، هاي مثل ما هاي الصورة موجودة. والله الصراحة ما متأكد من هاي. المهم حكمل، واذا عرفت الشي حضيف على اخير الفيديو. femoral hernia. The femoral ring is a weak area in the anterior abdominal wall, is the usual originating site of the femoral hernia. الفيمورال رينج يكون شوية ويك، فمرات تكون اكو يصير هيرنيا مثل التمزق او هيك شي. وهذا عادة يكون بالنساء اكثر من الرجال. هنا شي يصير اكو جزء مثلا من الامعاء الانتستينز راح تنزل بهاي الفيمورال رينج. دقيقة هياتها موجودة الفيمورال رينج. دقيقة هسه اجيها. الفيمورال رينج راح تنزل بيها هاي شي يسمونه الانتستينز، وتصير مثل نفس موجود بهاي الصورة هيك مثل يعني انتفاخ يكون موجود تنزل بيه الانتستينز. بس هنا شي يسمونه the strangulation of femoral hernia interference with the blood supplies on herniated intestine. لان شي يسمونه الفيمورال رينج مالتها الباوندريز تكون شارب، فشوية حادة وشوية قوية ريجد، فلهذا راح ينقطع احتمال البلاد سبلاي عن الانتستينز. و femoral hernia appears as a mass often tender، تكون عبارة عن كتلة خارج الجسم طالعة مثل ما موجودة بهاي الصورة، وعادة ما تكون طرية in the femoral triangle inferolateral to the pubic tubercle. اعتقد يعني قصد انه شو يسمونه تبدي تدخل هاي الانتستينز من الفيمورال تراينجل. لا مو من يعني قصدي لا مو من الفيمورال تراينجل، تكون موقعها هاي الهرنية يم الفيمورال تراينجل اللي هو هنا تقريبا صحيح بهذا المكان. وهميا شي يسمونه inferior to the pubic tubercle. صحيح البيوبيك tubercle تقريبا هنا هيك شي، فتكون inferior to it. وها هي خلصت المحاضرة، بس هاي بقعة الفيمورال رينج هنا هياتها الفيمورال رينج هاي هنا. فالتستنس تيجي تطب حسب ما فهمت انه تيجي تطب من هنا وتطلع لهنا وتطلع من الهاي الفيمورال من شي يسمونه السافينس اوبننج هيجي. يعتقد هيجي صحيحة. فاذا قلنا انه هاي فالباوندريز مالتها medially lacunar ligament. دقيقة خل اطلعها complete anatomy. شوف والله هي هنا هاي نسيت اطلعها بكمبليت اناتومي صحيح. هاي الفيمورال شيث اللي هي يدخل من عندها الفيمورال ارتري. اوكي هذا ايه لك ارتري. اي صحيح لا يدخل من عندها الفيمورال ارتري، ويدخل من عندها الفيمورال نيرف فين قصدي. والنيرف يكون خارج بعيد اللي هو هذا مو داخل، هيكون خارج الشيث اللي هو الفيمورال نيرف. وعندنا بعد الليمفاتيك اللي هي هاي الليمفاتيك ديب انجوانال ليمف نودز ليمف فيزلز، وهمين النوز نفس الشيء. هاي همين بس هاي لا هاي ما عليها. وعندنا هسه شي يسمونه الفيمورال رينج، اعتقد هي هاي هنا صايرة، بس هي مو مبينة هنا، بس هي تقريبا هنا صايرة. يدخل اذا فهاي مرات تدخل من عندها الانتستينز. والله خلينا نضيف الانتستينز ونشوف قريب عنها. هاي مثلا اذا قلنا هاي منها تجي هاي قطعة، هذا الجزء من الانتستين ويدخل جوا
هنا، وبعدين يجي يطلع من هاي المنطقة اللي هي يجي يطلع من هاي المنطقة اللي هي السفنس اوبننج، ويصير عندنا الفيمورال هيرنيا. وهيك خلصت المحاضرة، وأتمنى استفاديتوا، وشكرا.